بصوا بقى يا بنات، خلاص انا وصلت عند اتيليه اسمه ماي برايد. عايزه اقول لكم عندها كولكشن كبير جدا من فساتين الزفاف والسواريه. كمان السواريه عندها بيبتدي من 250 وفي ايجار كمان. بس بما اننا بقى في فتره افراح والحاجات دي كلها، دلوقتي هوريكم كمان فساتين كاتب الكتاب لانها بتطلب مني كتير جدا، والزفاف، وبرده هنوريكم السواريه. كملوا بقى معايا الفيديو علشان تستفادوا بالعروض اللي هي عاملاها، وما تنسوش لايك واشتراك للقناه علشان تستفادوا بالعروض اللي بتنزل كل يوم. هنبتدي دلوقتي مع مدام سميره. ازي حضرتك؟ ازيك؟ الحمد لله. ده كاتب كتاب. ده كاتب كتاب معايا بيبدا عرض من 500 جنيه. ده بيع يا بنات، هيبتدي معانا من 500 جنيه. عن القطعه هتبقى بتاعك ب 500 جنيه. حلو قوي. دلوقتي 500 جنيه كاتب كتاب. لا كده وشكله نظيف جدا يا بنات وحلو قوي. بره من 1000 ونص فيما فوق. تمام ماشي. ده 500 جنيه بيع كاتب كتاب. حاجه زي كده. ده معاه اكستنشن ليه او ليه ديل فيه هاف ديل شويه. تمام. كله فيه حاجات هاند ميد. بصوا حلو قوي اهو. بنات عرض بيع 500. ده برضو 500 يا مدام سميره. تمام ماشي حلو قوي. حاجات بقى بتبدا من 1000. كل ده بيع مش ايجار، يعني الفستان هيبقى بتاعك. بصوا حلوه جدا اهو، واخد طبقتين. تمام حلوه جدا. تمام. في حاجات سيلفرات، البنات اللي بتحب في سيلفر اهو، وممكن ممكن برضو خطوبه يعني بقى اللي انت عايزاه. السيلفر ده بيمشي خطوبه وبيمشي زفاف. حلو قوي زي ما احنا عايزين. تمام. وممكن نغير تقفيله، ممكن نشيل تقفيله، ممكن نفتح تقفيله. انت عندك هنا؟ تمام. بتدولها والله. هي عايزاه. طب حلو قوي. في برضو حاجه زي كده. بس الكم بتاعه مختلف. تمام. كل ده عايزين محجبه، عايزه تقفله تعمل هاي نيك بنعمله. اللي انت عايزاه مدام سميره بتقدر تساعدك فيه. ده بكام يا مدام سميره؟ دوت برضو من عرض ال1000. ده من عرض ال1000. بصوا ده برضو من عرض ال1000. وده فكره الكم ليها شكل تاني. السويره اهي. تمام. فكره برضو يا بنات ال1000 اهي. برضو في حاجه زي كده. عروض اللي كاتب الكتاب. حاجات الكاتب الكتاب اهي يا بنات. وفي زفاف منفوش برضو هنشوفه مع بعض. في بوميه، في مريميد، في كل حاجه. كل حاجه انتوا عايزينه متاح. تمام. في حاجه هاند ميد، كم بالطول الطويل. بص الكم بتاعها اهو، طول طويل وشكله حلو جدا. ده برضو عرض ال1000. هنبدا بقى حاجات اللي ب2000. ده ب2000. دي حاجات عاليه شويه بقى. ده حاجات بقى الهاند ميد اللي هي ايه، ليها نفشه، وممكن نحط لها جبونه، ممكن تبقى زفاف بقى وكمان مش كاتب كتاب بس. تمام. حلو قوي اهو. واي بنت هتحجز معايا اول 10 بنات هيبقى ليهم تاج او هير بيس او جرب هديه. فعلا. الطرحه كمان هديها لهم هديه. كل ده هديه. تمام. حلو قوي. تمام. هنشوف بقى الحاجات اللي هي الهاند ميد. ده واسع قوي. ده حلو قوي. يعني لابس لحد 100 وشويه. 120 110. تمام. حلو قوي. بص ده الديل بتاعه اهو. سيلفر في اوف وايت. جميل جدا. البنات بقى اللي بتبقى محتاجه حاجات بمقاسات كبيره. في منه تاني برضو مقاسي يلبس لحد 90 كيلو. تمام اهو. بصوا حلو قوي برضو. يعني كل اللي انت عايزاه هيبقى متاح بامر الله ان شاء الله. وفي حاجه هاند ميد زي كده. في برضو حاجه هاند ميد زي كده. حلو. ده باكستنشن. ده دوت اكستنشن. تمام. يعني هو بس مش مرميد. تمام. نازل على واسع. نازل على واسع. والشغل بتاعه هاند ميد. تمام. ماشي حلو قوي. في حاجه زي كده. تمام. حلوه. ده برضو بكام؟ من الحاجات اللي هي ب2.5 بيع. اي حاجه من اللي انا بحطها لكم او بوريها لكم. تمام. ينفع فيها ايجار؟ ينفع ايجار، يعني ما عنديش اي مشكله. اللي عايزه كده نعمل كده، واللي عايزه نعمل كده. تمام. في حاجات اللي هي كب زي كده يا بنات اهي. البنات اللي مش محجبات اللي بتحب الحاجات الكب. تمام. وممكن نعملها اوف شولدر، ممكن نعملها تتظبط زي ما انتوا عايزين. زي ما احنا عايزين. اي حاجه بيتعمل لها تقفيله. تمام. ماشي. بصوا دي برضو قمر قوي. ده كب اهو. حلو قوي برضو. لطيف. ممكن نعمل له اوف شولدر تون، او ممكن نعمل له تقفيله كامله زي ما احنا عايزين. برضو كل حاجه متاحه زي ما انتوا عايزين. ومعاه طرحه لولي. تمام. نفس الهاند ميد بتاعه. طب انا عايزه اشوف كمان فساتين الزفاف بقى. ممكن بقى نخش على الزفاف. الزفاف بقى. ده جومي. تمام. بصوا بنات،
فستين الجميع عامله ازاي؟ ما شاء الله. تمام. عايزين بيع، عايزين ايجار، عايزين اي اسعارها حاجة. من كام بقى يا كله مدام متاح. سميره؟ ايجار هيبقى 1000 ونص، من تمام. 1000 ونص لحد 2 ونص. تمام. اقصى حاجه بيع لو احنا عايزين الجميهات هيبقى 3. ده اغلى حاجه. اغلى حاجه. تمام. الكوليكشن كله الجديد. تمام. ماشي حلو. وعندنا برضو هنا مجموعه كبيره جدا من السيلفرات والهاند ميد. الله، ممكن نشوف قطعه طيب؟ ممكن اي نشوف قطعه مثلا سيلفر وقطعه مثلا لون الاوفايل. بصوا خدي يا هاجر تعالي ساعديني. ده الديل بتاعه. بصي يا بنات فستان ملكي. حلو قوي، ده فستان ملكي اهو. الديل بتاعه 3 متر. ما شاء الله، حلو قوي. وده شكله من قدام حلو اهو. بصوا تمام. ده عامل كام يا مدام سميره ده؟ دوت عامل 3.5 بيع. 3.5 بيع وفي ايجار برضه. ايجار برضه عادي، ممكن نخليه 2. 2 ايجار. تمام. تمام. مع الطرحه والتاج ومع كل مستلزمات الفستان لو هناخده ايجار. كل حاجه يعني في الايجار كل حاجه بتخرج معاه ب2، والبيع هيبقى ب3 ونص صح؟ بأمر الله. تمام ماشي. حلو قوي. اوريكم برضو واحد سيلفر. تمام. ده شكل تاني من السيلفر برضو. ده الطفشه كلها منه فيه. اللي هو الخامه تقصدي الجبونه؟ الجبيره بتاعت الدريس. بصوا تحفه في اللبس. شيك قوي يا بنات، تحفه حلوه قوي. تمام. بصوا حاجه شياكه خالص يعني. ده جديد يا ولاد يا بنات، فيرست يوز. ده اول لبسه. تمام. ده عامل كام يا مدام سميره؟ دوت عامل 3 فيرست يوز بيع او ايجار. بيع او يعني ايجار؟ بيع بسعر الايجار. تمام. تمام. ماشي. عايزينه ايجار عايزينه بيع زي ما احنا عايزين. موجود. تمام. ايه تاني برضو؟ تحبوا تتفرجوا على حاجه تاني؟ في فساتين عندك برضو دي الجميه. دي كلها فساتين خطوبه. تمام. هنبدا بفساتين الخطوبه. في حاجه عندي هاند ميد زي كده، ده عليه عرض بيع ب 800 جنيه. ده بيع ب 800 جنيه. ده فستان مستورد يا بنات. لولي كابس. تمام. حلو، الجميه بتاعه ماسك نفسه كده لطيف قوي. بصوا. تمام. ده برضو ممكن متاح منه ايجار. متاح ايجار متاح بيع زي ما احنا عايزين. اي تمام. حاجه في المكان هتبقى على مزاج. وحتى ده أي قط عروسة. ممكن نخليه كم براحتكم. ممكن نعمله كم وممكن حلو. نقفله كل حاجه. شيك قوي. بكام ده يا مدام سميره؟ دوت عامل 1000 جنيه بيع. ده عامل 1000 جنيه بيع. حلو قوي. تمام. ومعاكي كمان تقفلته ومعاكي كل مستلزماته بال1000 جنيه. عايزه تاج عايزه اي حاجه معاكي موجود. بصوا ده نص ده كم بقى يا بنات، وممكن نغير التقفيله بتاعته الكم كامل للبنات المحجبه. تمام. الديل بتاعه 5 متر. ما شاء الله. 5 متر. ايه رايكم يا بنات؟ بصوا حاجه ما شاء الله يعني. بصي شغل هاند ميد. ما شاء الله. بصوا ممكن يضاف له جبونه. ممكن يضاف كمان الجبونه. تمام. ممكن يبقى خطوبه يعني مثلا. حلو قوي. ده بكام؟ دوت عامل 2. ده 2000. تمام. 2000 تمام. بيع او ايجار او اي حاجه ماشي. بعرض. ماشي. نخش بقى على الجميهات اللي هي بتبدا معايا من 650 لحد 1200 اقصى حاجه. تمام. نشوف اللون البيبي بلو ده. نشوف البيبي بلو. يا بنات انا تعبت شويه. ولا يهم حاجه خالص. ده جديد. ده جديد اول لبسه. باين عليه شكله جديد قوي. حلو. ده قلتي بكام؟ عرض ايجار اول لبسه ب 850. ده ب 850 بيع. تمام. والايجار؟ لا هو ايجار. انا اسفه. اول لبسه 850 بيع. ايجار. بيع هيبقى 1000 ونص. ماشي. بيع 1000 ونص وايجار 850. تمام. اول لبسه. ماشي. في حاجات يوز هتبقى عامله 650. في حاجه من الحاجات اللي هي طالعه جديده ومكم طويل. بصوا الكم بتاعها. ده برضه فيرست يوز يا بنات. اهو بصوا. حلو قوي. ده بكام يا مدام سميره؟ نفس السعر برضه. بيع وايجار. بيع وايجار. بيع ايجار هيبقى عامل 850. تمام. والخطوبه بقى والاجازه والصيف والحاجات دي بالظبط كده. ماشي. في حاجات عندك اتفضلي. ده على ستان اهو من فوق ستان. 650 يا بنات ايجار. ده 650 ايجار. فوق ستان ومن تحت جميل. كله شغل هاند ميد. تحفه. حلوه قوي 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 ما شاء الله. شيك جدا. تمام. عندي حاجه زي كده مقفله محجبات. ده برضو محجبات حلوه قوي. ممكن نحط له جبونه.
تمام. بكام ده يا مدام سميره؟ دوت عامل 650 ايجار. ده تمام؟ 650 ايجار اهو. تمام، حلو قوي. حاجه برضو هاندميد زي كده. اه دي شغلها عالي قوي، بصوا تحفه. ده يا بنات 800 ايجار. ده 800 ايجار. تمام. تمام. بنات اللي بتحب كتب الكتاب الفساتين اه حاجات الجميل كاتب كتاب اهي. برضو بتبقى ده حاجات حلوه قوي. تمام، حلوه. معايا تمام. سيكي اهو. في كمان برضه يا بنات في الوان تانية، ده في الوان مطرقعه خالص اهي هتشوفوها. هخش لكم على السكرات. الوان ايه صعبه قوي، الالوان اللي هي الصيفي دي. اه ده حلو قوي، ينفع محجبات برضه. برضو ينفع كتب كتاب برضو لذيذ قوي. لطيف قوي. ده بكام يا مدام سميره؟ دوت عامل 800. ده عامل 800. بأمر الله. ماشي. بصوا بقى الخطوبه اللي هي الجمهات، شغل الهاند ميد حلو قوي. بصوا طل هو كله من فوق وتحت جمون. تمام. تمام. بصوا البنات ممكن حلو نعمل له تقفيله ونعمل له كم. ممكن يبقى اي حاجه للمحجبات. متاح معانا ان احنا نعمل لها تقفيله. تمام. ماشي. وده ماشي. اللون التاني من الفستان. هو بس لون تاني؟ بس لون تاني. عندي اللون ده وعندي منه البيبي بلو، وهوريكم كمان اللون السيلفر. تمام. بكام ده يا مدام سميره؟ ده قلنا عليه 800 بنات. بيع ولا ايجار؟ لا ايجار. ايجار. دي كلها جديده. عايزينها بيع عايزينها ايجار زي ما احنا موجود. عايزين. تمام. ده متاح وده متاح. تمام. ده اللون التالت بتاعه، وفي اللون الكشمير كمان. تمام. في منه كشمير كمان يا بنات. ولو عايزه بيع موجود، عايزه ايجار برضو موجود. ده كمان حلو قوي قوي. السيلفر ده برضو حلو اللون قوي. الكابس بص سيلفر، وفي كمان منه اللون الكشمير. في كشمير منه. حلو قوي. خطوبه يا بنات في البيت، خطوبه في قاعه صغيره زي ما احنا عايزين. تمام. تمام. ماشي. في حاجه برضو اللون المنت ده. اكتر البنات بتحب اللون المنت ده. لونه طالع ترندي. حلو وهادي كمان. هادي ده جميل. ده بكام ايجار؟ معاكم 650. ماشي. هندخل دلوقتي بقى على الستانات. الطل والستان. على الطل كل ستيدو كابس. الله بصوا حاجه تحفه يا بنات. حلو قوي. شيك جدا جدا وحلو قوي. ده بكام ده يا مدام سميره؟ 750 ايجار. 1000 ونص وب 2000 يا بنات. الايجارات بره يا بنات غاليه جدا، ولكن هنا في الاتيليه ده عامل 750. عرض لمده 15 يوم. تمام. من يوم نزول الفيديو. 15 بامر الله، او من ساعه نزول الفيديو لحد اخر الشهر. تمام. تمام. ماشي. حجوزات 6 و7 يا بنات. تمام. حلو قوي. ده اللون التاني منه. ماشي. تمام. في عندي الطول ده كمان. ده برضو واحد اهو، برضو لونه حلو جدا. دوت 500 ايجار يا بنات. ده 500 يا بلاش. حلو قوي. طبعا 500 جنيه ايجار حلو قوي يا بنات. قوي. خطوبه حلو، اخت عروسه، اخت عريس. بالظبط. الحاجات ديت بتبقى حلوه قوي قوي في اللبس. بصوا نضيف جدا. ماشي. واللون نضيف وطالع موضه جدا. بصوا بنات الصدر الكبس. حلو قوي ده كمان. 500 ايجار برضه. ده 500 ايجار. حاجات والله بره باغلى من كده. باغلى من كده بكتير. ده الموديل التاني من النضيف. تمام. حلو قوي. في سيلفر يا بنات. بنات اللي كل ده تل، هي عندها جوميه وتل. عندي تل وعندي موجود السيلفر عندي كل حاجه. وهفرجكم على الحاجات الهاند ميد كمان. تمام. البنات اللي بتحب الكم الطويل. الكم الطويل ده. الكم الطويل جندي جدا. بصوا بطول الفستان على فكره، الكم بطول الفستان. ده برضو 500 ايجار يا بنات. ماشي. حاجات برضو بتاعت كتب الكتاب الهاند ميد. حلو ده قوي. ده تل برضو. ده 500 ايجار كاتب كتاب. حاجات كلها جميله واشكالها والوانها وما فيهاش اي عيوب ولا تمام ولا اي حاجه. تمام. ماشي. لون الكشمير ده كمان. في اللون الكشمير ده برضه يا بنات حلو قوي. اوكي. في بيبي بلو. ده بيبي بلو اهو برضه. زي ما قلت لكم ينفع خطوبه، ينفع اخت عروسه، اخت عريس، ينفع اي حاجه مناسبه زي ما انتوا عايزين. زي ما احنا عايزين. تمام. هنخش على الحاجات الهاند ميد الصك. ده شغل هاند، ده تقيل قوي، واضح ان انت شايلاه اصلا تقيل. بصوا تقيل جدا.
شغل حلو قوي قوي، ترندي جدا. الكم اللي بيبقى بطول الفستان، ليه الاكستنشن بتاعته طول. ده عامل كام ده؟ دوت عامل برده 650 ايجار. إيجار. حلو قوي، تمام؟ لونه زيتي اهو، حلو قوي. وفي منه لون الكشمير. في الكشمير بتاعه. اوكي. طيب حلو قوي. فرقها برده على الهاند ميد، اللي هو الحاجات الناس اللي بتحب الاسود، عشاق الاسود. تمام. الله. فستان صك. تمام. وعليه وتقيل الاكستنشن قوي يا بتاعته، بنات. وتقيل وقيم جدا. ده الاكستنشن بتاعته. بكام ده بقى؟ برده 650. برضه 650 ايجار. هوريكم اللون التاني السيلفر بتاعه. شكله باين في السيلفر. شايفين يا بنات تقيل، كله هاند ميد. اه شايفين الاكستنشن بتاعته بالحزام بتاعه. حلو قوي. تمام. تمام. ماشي. عندي برضو نخش بقى على الستانات. الالوانات المطرقعه، البنات اللي بتحب الستانات. بصوا اديني الاكستنشن يا هاجر. حلو، هو معاه اكستنشن. بصوا بنات، ده صب ممكن طب حلو نلبسه قوي. صب، وممكن نلبسه بالاكستنشن. بالاكستنشن زي بتاعه. ما احنا عايزين. تمام. ده بكام ده؟ دوت عامل 500 ايجار يا بنات. ده 500 جنيه ايجار. بصي يا بنات الاكستنشن عامله ازاي. اهو، علشان لو انت عايزه تلبسي مثلا برضو لو حد بيبقى خطوبه حاجه بسيطه سامبل، بيبقى الحاجات دي برضو حلوه قوي. حلو قوي. تمام. ماشي. برضو الالوان الثانيه فوشيا. الالوان الصيفي بقى ده ساده خالص للناس اللي ما بتحبش الحاجات اللي فيها شغل كتير. كله ساده، كسر بس من الجنب. تمام. مع الاكستنشن بتاعته. 500 برضو ايجار يا بنات. ده 500 جنيه ايجار. تمام. تمام. اللون بقى المطرقع ده جميل جدا. بصوا ده حلو قوي، جاي برضو اهو كسر اوله لاخره في فتحه صغيره. وهو ستان ومعاه الاكستنشن بتاعته. والكم بتاعه اللي هو الكم البط. تمام. ومعاه اكستنشن حلوه جدا برضو طويله يا بنات. ده عامل كام؟ ده برضو 500. ده 500. واي حاجه فيهم لو احنا عايزينها فيرست يوز بتتنفذ زي ما احنا عايزين. اي موديل اي حاجه بنفذه لكم، بعمل لكم الاشكال اللي انتوا عايزينها. بصوا بنات ده كله هاند ميد. حلو قوي. شغل هاند ميد في ستان. تمام. تمام. ده بكام؟ ده برضو 500. ده برضو 500. انت عندك سواريه بقى كمان. انا هوريكم بقى كمان في عرض يجنن. تمام. يبدا من 250 جنيه بيع. الحاجات دي صح؟ صح. بصوا الحاجات دي بتبدا. تعالي انت هنا يا مدام سميره علشان لو هتطلعيها. حاجات البنات بقى، الحاجات اللي بتحب الحاجات البوميهات اللي هي القصيره. حلو قوي يا بنات 500. تمام. ده 500 يعني بيع ولا ايجار؟ لا، كل الستاند ده بيع بس. تمام. ده بيع. وفي حاجه زي كده بنات 350 جنيه بيع. تمام. مش موجود دلوقتي 350 جنيه ده، وليه هاف ديل. تمام. تمام. في حاجه بوميه زي كده ينفع خطوبه. بكام؟ دوت 500 بيع. ده 500 بيع. تمام. الحاجات دي حلوه قوي في اللبس، معظمها حاجات مستورده. تمام. ده بكام؟ دوت برضو 500 بيع. ده 500 بيع برضو. 350 يا بنات. بصوا ده ب 350 بيع. بصوا كله شغل هاند ميد. كله شغل يا بنات، وتقيل اصلا الفستان. بصوا زي ما قلت لكم هنا كل الستاند عرض بيع 350 500. بصوا الفستان ده باكستنشن كله هاند ميد. ماشي. 500 بيع يا بنات. ده 500 بيع. بصوا ده كمان حلو جدا. حلو ده قوي. برضه معايا اكستنشن منه فيه تل. ده بكام يا مدام سميره؟ برضه دوت عامل 350 بيع. تمام. بصوا كمان يا بنات الفساتين الصك، البنات عشاق الفساتين الصك المرميت. بس ده صغنطوط لابس 50 كيلو 60 كيلو. 60 بالكتير. بالظبط. 350 يا بنات. تمام. تمام. حاجات بقى البايت، هنخش على الحاجات البايت. الناس اللي بتحب الحاجات البايت. 350 يا بنات. ده 350 بيع. 250 يا بنات. بصوا ده 250. حلو. 250 يا بنات. لون تاني. ده لون تاني عامل 250. البنات اللي بتحب الحاجات اللي هي الجامب سوت، عندي جامب سوت 250. طب حلو. ده 250 لابس 80 كيلو. شايفين يا بنات؟ حاجات الترند اللي هي اللي فيها شراشيب. فيها ريش دي. بصوا 350 يا بنات. تمام. اوريكم بقى حاجه مستورده ريش.
بصوا ده مستورد. حلو قوي ده. صك حلو ماشي، حلو، لابس 85 كيلو وفوق كمان. تمام. تمام ماشي. ده عامل 500 بس دي يعني ده عامل 500. تمام. في بقى كوليكشن كبير جدا جدا يا بنات عندها للسواريه وللزفاف. عايزين زي ما قلت لكم بيع ايجار اي حاجه متاح معانا. تمام. الزفاف زي ما قلت لكم اقصى حاجه عندنا بتبقى 3 ونص بالكتير. ده بيع بتبقى حاجه عاليه قوي. وفيرست يوز اول لابسه. وكب كتاب بيبدا معانا بيع من 500 لحد 1000 ونص 2000 بس. تمام ماشي يا مدام سميره، شكرا لحضرتك جدا. بصوا يا بنات العنوان بقى هتلاقوه مصور في اخر الفيديو ورقمها على الشاشه، ولو اي تفاصيل محتاجينها اكتبوا لي في التعليقات. اشوفكم بقى على خير في فيديو جديد. بصوا بقى يا بنات، هنيجي دلوقتي بقى الوصف العنوان. انا دلوقتي موجوده في شارع فيصل، هتركبي مترو من اي مكان انت موجوده فيه وهتنزلي محطه مترو الجامعه ماشي. اول ما تركبي بقى قولي له نزلني عند شارع طلعت، عند الكم الاخضر اللي هي موجوده في 171 شارع فيصل، اللي هو عند شارع طلعت. هو ده يا بنات الاتيليه اسمه ماي برايد زي ما انتم شايفين اهو. تحتيه على طول شركه اتصالات وفي صرافه الفاروق. تمام. وقصادها على طول اهي في محل اسمه 3 ان وكوافير يارا السوري. ولو انتوا عايزين بقى اي تفاصيل اكتبوا لي في التعليقات وانا هرد عليكم.